هلا نانو. Hi، كيفكن؟ تمام. تمام. شو هالجمال؟ عاجبك ال look؟ كثير حلو كثير. بس انا رح غيره هلا كمان. اي يلا ماشي يلا. بعد اذنكم. جمالك جمال. ميمي يعني معي. أنا نغم. وأنا فرح، أهلا وسهلا. أهلا فيكي. ليكي أنا عايشة هون مع ميديا وفيكي تعتبريني مثل أختها. حلو كتير، معناتها خلينا ناخذ لكم صور مع بعض. قبل الصور بدي أسألك إمتى بدهم ينزلوا؟ تقريبا يومين ثلاثة يعني لحتى تشوفهم ست ميديا وتقول okay. ممتاز، معناتها لازم أشوفك قبل ما ينزلوا الصور. خير في شيء؟ للحقيقة إيه، في شيء كتير كبير. ليكي أنا محامية، بدي إياكي تجي لعندي قبل ما ينزل اللقاء، ضروري نحكي. شو القصة؟ شغلتي بالي. ما تخافي كل شيء قانوني، بس بدي إياكي تتعاوني معي. okay ما في مشكلة. وهلا بدي أقول لك شيء، اعملي حالك ما سمعتي شيء من اللي قلت لك إياه، وكوني كتير طبيعية قدام ميديا، okay؟ okay. تفضلي، أهلا وسهلا. شكرا. كوكي please حبيبتي بشرفك كباية مي. انت مطولة بهالقعدة هيك؟ لا متى رح تضلك ناطرتيه؟ ليكي حبيبتي بلا كباية المي، بس بلا محاضراتك هيدي. محاضراتي؟ طلع على حالك، شوفي شكلك، لك حتى شعرك منك مزبطتيه. إذا اطلعتي بالمراية هلأ بتخافي. كارلا اعملي معروف، مش ناقصني انت بعد. انتو ليه هيك؟ ليه الواحد بس يقلكم الحقيقة بتتضايقوا؟ انت اخر حدا بيحكي عن الحقيقة. شو قصدك؟ لا ما قصدي شيء، بس انت ليش معصبة؟ ولا مفكرتيني قاعدة على السلولار يعني مش منتبهت لك؟ ايه برافو، مثل العادة كل ما حدا واجه هيك هربي. ايه جاي تعملي محاضرة عن الحقيقة. ايه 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 هربي هربي، ايه هربي جبانة.